لك اخ، انا كنت بزماناتي رئيس، اضرب وطراح بحياتي ما لقيت المطبخ. هلا انا صرت بدي اطبخ لحالي. اخ يا هالدنيا، ايش عملتي فيني؟ احسن سيد لبوتين يذب لي عالم تخدمني وتطبخ لي، هاي ما حالي هاي. الو معلمي بوتين، بعد اذن ثواربك، والله العظيم انا بخذلان منك، بس انا من وقت ما جيت على موسكو عم بطبخ، بعت لي حد يطبخ لي ويذلي لي. أين عنزتك اسمها الأسد يا حيوان؟ شوف يا معلمي بوتين، انا من وقت ما طلعت على روسيا واسماء الاسد ما بقى تطبخ لي، الله يوفقك بوس ايدك دبرني. حسنا، سنحل الأمر الآن. اوف، ما اثو هذا؟ لشو جايين انتو؟ انتي شو ذابك يا بقرة؟ أنا بعتني بوتين عشان كل يوم تجي تشرب حليب من صدري، كون تازة. وانتي يا ذاذة ليه جيتي لعندي؟ أنا بعتني بوتين عشان كل نهار تاكل بيض تازة. وانتي يا حمار ايش جاي تسوي هون؟ مين بعتك؟ أنا مثلي مثلك يا بالشهر الأسد، ما بعرف ليش جابوني على موسكو وحطوني جنبك. والله عم تحكي مزبوط، نحن ايش جابنا على موسكو؟ شو جابنا؟ والطبخ يا حمار. والله لازمنا انتصار وإعادة مقاومة وضع، بدي اهرب.